مرحب مرحب يا هلال. رمضان حل وما في وقت حتى تطبخ، ما عليك كان بمطعم جبل لبنان. مع مطعم جبل لبنان يحلى رمضان، وفيه تلقى مختلف الأطباق، مشويات وبجميع أصنافها، من شيش طاووق لكفتة وشقف، full chicken، half chicken، وحتى السندويتشات بجميع الأحجام، big، medium، small، وبجميع أنواعها من شاورما، دجاج للحم. المعجنات أيضا متوفرة في مطعم جبل لبنان، وكما يسميها البعض مناقيش، وكلها بنة على بنة. مع مطعم جبل لبنان أحلى ما تختار في رمضان، أكلات بنة على بنة وأسعاره في متناول الجميع. مع مطعم جبل لبنان كل شيء متوفر، وما عليك كان تعمل order على إحدى التطبيقات. طلبات نونو رفيق بلدي، أو اتصلوا بنا على رقم 444 21704، والبنة تجيك لباب الدار. رمضان أحلى مع مطعم جبل لبنان، وإن شاء الله كل عام وأنتم بألف خير.